من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان. ما شاء الله ما شاء الله، أحسنت. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا ما شاء الله. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولكن جعلناه نورا به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. الله. والضحى والليل إذا سجى
ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت بارك الله ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى أما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. شيخ هداية الله السندي كان يتلون القرآن بصوت جميل وبأسلوب رائع وكان ينبر قلوبنا بصوت جميل. هدایت اللہ سندھی صاحب ماشاءاللہ جنہوں نے آج کے اس تیسری نشست کے آغاز کو بہترین انداز سے اس نشست کا آغاز کیا اور ماشاءاللہ اپنی بہترین اور خوبصورت آواز سے ہمارے کانوں کو محظوظ فرمایا اور اللہ پاک کا کلام سنایا. اللہ رب العزت ان کا آنا قبول فرمائے اور ان کی آواز میں ان کے اخلاص میں اللہ رب العزت مزید ترقیاں نصیب فرمائے اور انتہائی برکتیں نصیب فرمائے. یہی قرآن ہے کہ کتابوں میں لکھا ہے کہ اللہ رب وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ اگر آپ اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہیں تو آپ اللہ کی نعمتوں کو شمار نہیں کر سکتے اور اللہ تعالیٰ کی نعمتیں بہت ہیں شمار نہیں کیا جا سکتا ہے. لیکن عظیم نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت اللہ رب العزت کی طرف سے وہ قرآن مجید بھی ہے. لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. تو یہ قرآن مجید اللہ رب العزت نے ہمیں عطا فرمایا ہے.